did it wrong. He, I tried, then he touched it bad. He make it wrong now. شوفوا يا جماعة، هلا رحت عملت بوتوكس وعملت لتحت العين، فأنا كتير مبسوطة، وأخيرا عملت التجاعدات اللي هون. هلا مش لازم أضغط عليها من أي ناحية، ولازم أخلي راسي من فوق. راسي شو؟ راسي شو؟ مرفوع. مرفوع. مرفوع مش مرفوق. مرفوع. ايه. فاسمعوا، صراحة هاي الفترة مضغوطين بشكل جدا رهيب، وطلعت بشغلة أنا وإبراهيم آخر فترة، ما بتصدقوا شو بدنا نعمل، ما بتصدقوا شو بدنا نعمل ولا لشو مخططين. راح أخليها هاي بالذات، راح أخليها هاي بالذات راح أمسك لساني وأقطعه وأربطه وأرميه في البير وأسكر عليه علشان ما يرجع كمان مرة وأحكي بالموضوع. ما راح أحكي بالموضوع إلا لما أحس إنه يلا خلص كل إشي جاهز وبده يتسوى. صح ولا لا؟ صح. معاي حق ولا لا؟ معي حق. معاي حق؟ ايوه. بتشوفني أنا صح ولا لا؟ صح. يا عيني. فخلص يعني عن جد عن جد هذا الموضوع جدا جدا, جداً. حلو. حلو حلو. وكتير كتير الفكرة حلوة، صح ولا لا؟ الفكرة صح. بتجنن. فكرة، ايوه، في الجنة. اي جنة هاي؟ جنة والآخر. بتجنن بتجنن بتجنن. بتجنن. It's mean like very nice. الفكرة، the idea. الفكرة يعني بتجنن. بتجنن. المهم، فأنا كتير متحمسة لكتير أشياء، وهلا إحنا كان المفروض إنه نسافر، فكمان كم من يوم حيكون lakini nikisimama pale nitakutumania sawa. في عرس صاحبتي، فراح نستنى شوي وبعدها نسافر. It's like a lorry. Make it shorter, baby. Here only cover here. شيليها. إيلان. شيليها، شيليها، خذي. Here only cover here. شيليها، شيليها. إيلان. شيليها، شيليها، خذي. ليش يا ماما؟